هذه القصيدة عن عاشق القسر الذي كتب على طول خط القسر البحري يعبر فيها عن حبه. أقول فيها: ليش العتب يا ناس؟ كاف العتب واللوم، عاشق كتب مريم والحب قدا في الطوم. كان السبب يرتاح وينسى من المكتوم، زاد التعب مسكين صابر وهو محروم. وبكل أدب عبر تعبير بخط مرسوم، وبدون لقب سطر والاسم غير مفهوم. لقل المحب يفخر والهم فقط معلوم، من دا يحب مريم من دا عشق في الطوم. والناس رتب وأقوال وناس قولها محسوم، واحد يحب يمزح وآخر مسي مهموم. واحد لعب في بك تشغل عقلنا اليوم، نصبح على مريم وبنت الحسب في الطوم. معذور غصب عنك واقع بحب مسموم، مجنون تحب اثنين وتقول أنا مظلوم. غلطان حسب ظنك ما في خيانة دوم، أما تحب مريم ولا تحب في الطوم. واتنين صعب يا أخوي لو طحت ما بتقوم، يكفي غضب وحده تحكم عليك معدوم. لا عاد طب يشفيك ونقول عليك مرحوم، حادر لهب مريم يشعل ونار في الطوم. أو جاك شهب منزل قبل خبر مشؤوم، خلاك تهب تعقل وانت بسابع نوم. باب الطلب قفل وكله نصيب مقسوم، شيحة خطب مريم وزوقوا في الطوم. قم قطب المهرة وفي بحرهم لا تعوم، ربي وهب آدم حواء فقط يا قوم. وأنا حسب علمي مخلط عسل مع ثوم، وانت تبا مريم دفره معه في الطوم. يا دي كتب اسمين لا ترمهم بسهوم، خلي قصب سكر حالي كما قعموم. وانا الطرب عندي بطرب بأم كلثوم، لو ترفضك مريم ما تقبلك في الطوم. وسلامتكم.